السلام عليكم، مرحبا بكم بفيديو جديد. شفنا تحفة في آخر خرجة ليه الفيديو اللي صدم بزاف ديال الناس ودار ضجة واسعة في مواقع التواصل الاجتماعي. هاد المرة تحفة قرر يقطع الشك باليقين ويجاوب قاع دوك اللي كانوا كيقولوا تحفة مشى عليه الحال وما يقدرش يحط رجليه في المغرب. المفاجأة كانت كبيرة وصادمة للخصوم، حيث بان تحفة وهو كيتسارى بكل حرية وفرحة في قلب العاصمة الرباط. تحفة بدا الفيديو ديالو بواحد النبرة فيها الثقة بزاف، ووجه كلامو مباشرة لواحد الصحفي جزائري كان كيدعي بلي مورا الأسوار الرباط ما كاين والو غير الاستعباد. تحفة قالو بلي حنا المغاربة ما كنجاوبوش بالهضرة الخاوية، كنجاوبو بالواقع، وبدا كيورينا في الفيديو لقطات حية ومباشرة من داخل أسوار المدينة القديمة باش يبين للعالم كامل الجمالية والحرية اللي كاينة في هذا الجزء. تحفة شارك معنا مقتطفات ولقطات رائعة من قلب المدينة، ودخل بنا الوسط التاريخ وهو كيورينا الهندسة المعمارية المغربية الأصيلة. ركز بزاف على الجمالية ديال ركز بزاف على الجمالية ديال الأسوار العريقة والحدائق المنسقة، وكان كيوصف داكشي بلي هاد المناظر اللي كيشاركها معنا كافية باش تسكت أي واحد كيحاول ينقص من قيمة بلادنا. وهاد المقتطفات كانت أحسن جواب على كاع الإشاعات اللي كانت كتقول بلي تحفة ممنوع يدخل المغرب. تحفة كشف بلي هاد الرجوع ديالو للمغرب وهاد الجولة ماشي غير صدفة، بل هو جا باش يكون حاضر في قلب الحدث. قال بلي المغرب دابا كيشهد واحد الفرحة كبيرة ومستعد لنهائي كأس إفريقيا للأمم. أكد بلي راه مشغول بالاحتفالات وتشجيع المنتخب الوطني، وهادشي هو اللي خلاه يأجل الردود الطويلة على الخصوم، حيت دابا الأولوية هي الراية المغربية واللقب الإفريقي. الفيديو كمل بلقطات رائعة كتوثق الأجواء في الشوارع والموسيقى والنشاط اللي عايش فيه تحفة وسط خوتو المغاربة. الرسالة كانت واضحة: تحفة في المغرب زوين والمنتخب الوطني هو الهدف. والفيديو بين بلي كاع دوك السيناريوهات القديمة كانت مجرد أوهام، والواقع هو هاد الفيديو اللي كنشوفوه قدامنا. وفي الأخير هاد الفيديو ديال تحفة ما كانش غير جولة سياحية، بل كان رسالة قوية. رجوعه للمغرب في هذا الوقت بالضبط هو أكبر مفاجأة، وتشجيعه المنتخب من قلب الرباط عطى واحد الطاقة إيجابية لكل ما كيبغي البلاد. شكرا لكم على حسن المتابعة، ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم، إن شاء الله نتلاقاو مع فيديو آخر ومستجدات جديدة.